السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الله أكبر ثم الله أكبر والله أكبر على هذا التضامن الكبير، على هاد المغاربة المتحدين. الله يجعلهم دائما متحدين ودائما يد وحدة في السراء والضراء. هذه الكارثة اللي في الحقيقة كانت كارثة كبيرة وكارثة صعبة على أي إنسان يشوف هذاك المنظر ويشوف هذيك الكارثة. والحمد لله على النجاة من كل هوب وصوب، النجاة من كل بلدان المغرب، يعني من طنجة للقويرة. الناس كامل الحمد لله ضامنت وجات، واللي ما قد يشارك بالكثير شارك بالقليل، واللي عنده شي حاجة خرجها، والناس سمحت في راسها وسمحت في وليداتها ومشات وهزت تقل وجايه لهذا المكان الزلزال ومكان الفاجعه باش تتضامن. ورانا متضامنين كاملين، والله يرحم موتانا وموتى المسلمين كاملين. من قناه مهرة الصحراء راني قايله لكم على ان لو كانت الصحه تساعد، احنا غادي نكونوا اول حد يغادر الجنوب. ياك نمشوا ونتضامنوا مع الناس ونتعاونوا مع الناس، ولكن للاسف الشديد انسان دائما كتخونوا الصحه. انا من الناس اللي الحمد لله قدمت مساعدات كبيره داخل المغرب وخارج المغرب، ولكن للاسف انا الان في ظروف صحيه صعبه شوي، ولكن اللهم لك الحمد ولك الشكر. والله يجيب لنا الشفاء ويجيبوا الجميع امه محمد. فالحمد لله ذاك اللي قدينا نعاونوا به عاوننا به وساعدنا به. وراني شاكره شكر خاص لحبيبه الاطفال، حبيبه الجماهير ميمي، وكذلك فيسبوك حر، لانني انا كنعرفوا انه هو دائما كيكون في هذيك المناطق وكيحفظ هذيك التضاريس شوي، وهو من الناس اللي قديمه كاع كانت في ذوك المناطق قبل ما يوقع فيها الزلزال. والله لله الحمد ان الناس كامله الحمد لله ضامنت وجات الناس من كل بلاصه، لكن خلق واحد شوي واحد قله يعني بحال مثلا النظام او الناس، كل واحد كيمشي في الاتجاه اللي بغى، ووقعت شويه ديال المشاحنات وشويه ديال السرقات وشويه ديال التمصير وشويه داكشي شفناه، ولكن هذاك الشيء عادي جدا كيوقع في جميع البلدان. انا شفته في افريقيا وكيوقع في جميع البلدان. دائما كيقول لك هذا المال السايب يعلم السرقه، نقولوا حنا المال السايب يعلم السرقه، معناته على ان الانسان بطبيعه الحال هذه حاجه طبيعيه. الكماين ما يقدوش يوصلوا لهذيك النقط اللي فيها تضاريس صعبه، الكماين ما يقدروش يوصلوا لهذيك الاماكن، لان الكاميو راه ما كاين عنده فين يدور، لان الكماين من كثر الطول راه ما غاديش يلقى فين يتحرك في هذيك الجبال الوعره وفي هذيك التضاريس الوعره. بطبيعه الحال غادي يوصل لواحد النقطه غادي يوقف، ولكن ما كانش واحد التركيز واحد البروغرام مع شي سيارات اخرى اللي يمكن لها تهز هذيك المساعدات وتدي. وفوق من هذا الشيء ملي كتشوفوا اونتر بارونتيز الناس اللي كاينين تما، رحم الله موتانا وموتى المسلمين، الناس الاكثريه ماتت، يعني بقاو واحد العائلات اللي هي قليله، يعني اكثر منهم جوج شاحنات او ثلاثه. ما يمكنش قد هكاك ديال العائلات القلال غادي تجيب لهم مثلا واحد 100 كاميو او 160 كاميو وغادي تخوي لهم داكشي وما غاديش يشيض عليهم الفاضل. وغادي نقولوا حتى من قد الله سبحانه وتعالى ما يبغيش داك التبذير، هذاك التبذير اللي يتلاح في الشارع، وهذيك الناس اخرى محتاجه المساعدات في بيوتهم، محتاجه. حنا كاع تقريبا تهلكنا ودمرنا. انا من الناس اللي دمرتها كورونا بطبيعه الحال، وضاعت جميع الموارد اللي كانت عندي في ذيك الفتره، ولكن اللهم لك الحمد ولك ويعوضنا اللهم خير وافضل. ولكن هذا ما كيقلعش انا وقع واحد النوع من التبذير، ولا الخبز نعمه الله مليوحه في الشارع، مع انني انا كنعرف لو انهم هما ما شاء الله تبارك الله. انا كنت في تافرات وانا عايشه في اكادير، وكان عايشه في جنوب اكادير، وفي نفس الوقت عندي طبيب تما، يعني كنعرف هذوك الناس وعاشرتهم ودخلت البوادي ديالهم، كنعرف طريقتهم في الاكل. هذوك الناس راه عندهم اكل خاص. الانسان ابن بيئته، ما يمكنش انت تجي لواحد الانسان من نهار اللي خلاقه هو كياكل زيت العود وكياكل زيت ارغان وكياكل واحد شويه ديال الخبز ديال الفراح وكياكل الحريره بحال هذه اللي كنجيب انا متافره، وتا هي حريرتهم الا بغيتو تشوفوها. هذه هي اللي كتكال عندهم حريره هكا كتكون. هانتوما انا نوريها لكم في الكاميرا. انا هذه كنفزقها في الليل
وكنشربها مع الحليب. فيها العدس الاحمر، فيها شويه ديال النبق، فيها شويه ديال الدشيشه، فيها شويه ديال السميده، فيها الحبه السوداء، فيها الزعتر، فيها هذه الحريره اللي هما عايشين بها اصلا. وهادو طبعا كنجيبوهم من تفران، هادو كنجيبوهم تقريبا رزامي، وكيكون عندهم الاعشاب، كيكون عندهم ما شاء الله هما من الناس. واش بغيتي انت نوتيلا، اش بغاو هما شي نوتيلا ولا شي سرديل ولا حتى شي طون ولا الناس الاطفال عندهم كياكلوا، كانوا متعودين على واحد النمط في العيش. ملي كيذوقوا واحد الحاجه كيرميوها في الشارع، كتشوف الطون مرمي، نص الباطه نص البوطه باقيه. الماء راه كاينين الاعين، يعني الماء غير ضايع، غير هو لو كان جمعات هذيك الملايين. هي راه انا كشفت هذيك السلعه بصوفتي كوميرسو، راه ملايين، راه فلوس تما. يعني هذيك السلعه لو كانت تجمعت كما كان الله يرحمه الحسن الثاني فاش بنى المسجد ديال الدار البيضاء، كانت الناس ساهمت، كل واحد ساهم. لو كانت كلشي الناس ساهمت بالصندوق، كل واحد ساهم بواحد شويه وداروها في بيوت، لان حتى كاينه في صبانيه كيتباع داك البيوت المتنقله، يعني بيت صغير متنقل كيتباعوا في صبانيه، كتحطو وكانك كتحط يعني شي حاجه سريعه. عندهم بيوت ما شاء الله، بيوت صغيره ومنظمه وفيها كوزين ديالها وفيها وداكشي كيتركب غير بالشينيوات. يعني شي حاجه مزيانه عندهم، شي حاجه اللي ما كتدخلها لا شتا لا والو. كان ممكن هذيك الماده تستعمل فيما هو اهم، اللي هي السكن، اللي هما الناس دابا محتاجين بعد الهدم ديال دوك الاماكن في الجبليه اللي كانوا كيعيشوا، محتاجين من طبيعه الحال باش يسكنوا. اما الاكل ما يمكنش انت تعطي واحد الكونتيتي ديال مثلا نقولوا مثلا فيها واحد 200 واحد ولا 300 تعطي واحد الكونتيتي اللي يمكن يعيش بها حتى نصف مليون ديال البشر ياكل منها. هذاك الشيء اولى به الخيريات، اولى به الامهات العزيبات، اولى به الاطفال اللي ما عندهمش حتى الحليب باش يرضعوا. راه كاين الفقر في المغرب، راه ماشي حيت حنا ما كاين والو. المغرب هو من اغنى الدول العالم، ولكن كاين سوء تنظيم، كاين سوء في التنظيم، وكاين حتى تركيز في العمل. الناس مثلا حنا في العيون الجنوب منين مشاو جابوها ديريكت، الحمد لله لله الحمد، مساينا مشات قايسه مؤسسه محمد السادس، لانهم هما ادرى باش يعرفوا. لانها لما كتحط واحد الحاجه في ايد يمكن لهم ينظموها ويفرقوها، هذا من الاحسن. المساهمات اللي جات جزاهم الله خيرا من اهل الصحراء اللي عندهم الغنم في البوادي، وجابوا ديك 70 راس. هذه مبادره، هما اصلا عايشين بالغنم. فم الشياه والمعاز فم هي اللي يشربوا مع الصباح الحليب ديالها. راه مزيانه، كل عائله تشد جوج ولا ثلاثه، راه مزيانه، راه يجبروا بعد شي يحلبوا. راه الناس عايشين في واحد البيئه بسيطه جدا. راه ما محتاجينش لهذيك الحوايج اللي بقات كتشتت كيعزلوا منها ويلوحوها في الشارع. هذا تبذير حرام. هذا من غير ما ذكرناش الدول اللي تبارك الله ما شاء الله جابت الناس تبارك الله، جابت اللباس، جابت لباس الاطفال، جابت الخيام، جابت وحسبي الله ونعم الوكيل فيك يا الشمكاره يا مطلحرم يا الشلاهبيه. واش انت ما لقيتي تشافري غير في الزنزان، جايبه كاميو محطوط؟ انت اش من جمعيه عندك؟ ترى خاصك 15 عام ديال الحبس ديال العائله بصفتات اختي. اش من عائله عندك انت؟ واش شاده كاميو خاويه في خيمه وممنوع الاقتراب؟ انت هذاك راه خاص هذاك الصحفي ما يتفرقش معاك الا ما جاب لك الامن الداو. خاص الحاجه اللي ملي كتظهر في ديك الدقيقه خاص مولاتها في ديك الدقيقه تمشي للحبس. لان لاش غادي تشفري حاجه ديال اللي جايه من ضامنين الشعب المغربي؟ راه انا ما عرفتش انا فينا هما هاد الفرامليه، وفينا هما هاد الاطباء، وفينا هما هاد المساهمين ديال الدوله، وفينا هما فين بان شي واحد فيهم. انا بعدا ما نعرفش علاش كتنتخبوا على هادشي. انا بعدا ما شفت حتى شي واحد من غير ما شاء الله التجار والناس ديالي زكان، والتجار الكبار والتجار المسلمين، نهل الحسيمه، الناظور، الدار البيضاء، رباط، سلا، كل شيء المناطق المغربيه كل شيء ساهم باش ما قدرهم الله راه ساهموا به. ولكن قال لك يد واحده ما تصفق. ولكن نتوما باش غادي تقادوا الامور
ملي كتكونوا باغيين تقادوا واحد الحاجه وانتوما ما نظمتوهاش، وفي الاخر الغوات هذه ضربت، هذه تهز عليها سلاح، هذه تحطت في راه الكاميو غيحط لك داكشي غيلوح ويزيد. واش انت غتبقى مقابل داكشي؟ لا، نص الحليب غيكون دابا خسر الطون، خسر. كاينه المواد اللي ما يمكنها تصبر اكثر من يومين، ولا ضرباتها شمس واعره على الاطفال باش ياكلوا هذيك التغذيه الفاسده. يعني الاكثريه ديال المواد الغذائيه في لاش هذيك المواد الغذائيه كامله؟ لاش هذيك راه تكفي 4 المدن المغربيه ولا 5؟ لاش هذيك المواد الغذائيه كامله؟ المواد الغذائيه كانوا اتفقوا على 2 أو 3 ديال الكمين ديال المواد الغذائيه والفيديدك. الما باقي خصهم يكونوا خيام، لان راه ماشي الزنزال، ما وراء الزنزال الايام والشهور الجايه، واحد 6 شهور بعد القدام خاص الناس تكون عندها فلوس ما تصرف، تعطوهم يعني تكون واحد المبلغ مادي، كل واحد ياخذ واحد لاصوم ديال لارجون باش يقاد الامور ديال الوليدات ديالو وصافي. يعني والخيام والحاجه اللي هي عندها اساس، اهم حاجه غير هذوك العلايات مساكن. انا اللي مشيت لعندهم وشت الحال، عرفتي المراه عرفتيش السن ديالها 70 وحازمه الحطب على ظهرها، وحازمه باش كيشعلوا، باش كيسخنوا في ايامات البرد، وباش عاوتاني راه بداك الحطيبات بداك الورق اللي كيهزوا من الشجر وداكشي باش كيطيبوا، راه كيطيبوا غير بهذاك الشيء. يعني المراه في واحد السن حرج وكباقي كتحمل وكتهز وكتعجن في الصباح وكتسميتو. يعني كاين واحد، يعني كون جبت لهم غير شي سناطي ديال الظهر وشي ادويه صحيه ودواء السكر ودواء طنسي ودواء النساء اللي مرضات بزاف تما، هذا راه احسن حاجه هي الدواء. ملي كنتوا تعتنيتوا بهذاك الشيء ديال الادويه هو الاول سبقتوه. اما المواد الغذائيه راه ماشي شي حاجه اساسيه في ديك البلاد. راه قليل اللي راه كاين غير بداز ولا ودشيشه ولا خبزات الفراح ولا كانوا شي دجاج عندهم بلدي، راه مربيين تما شي دجاج تما كنشوفهم انا كيدغيا كيزربوا عليه كيديروه للغدا. والزيت العود خاصو هذاك من الضروري تكون هزيتو في بلاصه هذيك المواد الغذائيه كامله غير الزيت العود. يعني هذه فرحه كبيره لهم هما لانهم عايشين به، وهو في الحقيقه صحي. هما راه عرفتي شحال البلاد كتشوفهم ما شاء الله باقيين شادين، راه ماشي بحال هذا الشيء ديال المدينه. راه هما تبارك الله حيت كياكلوا غير حاجه اللي هي طبيعيه، موارد ديالهم طبيعيه. وكان السكن هو الاهم، يعني كانت الناس تبقى على السكن هو الاهم. ولكن هذا ما كيقلاش انها كانت كتجربه اولى الحمد لله ناجحه، تكلموا عليها الناس في برا، تكلموا عليها اهل الخارج، تكلموا عليها الصحافه الاوروبيه، تكلموا. هذا الشيء كيفرح ماشي. وبالعكس انا ماشي مع رشيد لا تفضحنا قدام الاوروبيين، حيت لا بالعكس مزيان اللي تكلموا على هذا الشيء ومزيان اللي بان. لو كان ما بانش هذا الشيء كانوا وحدين اخرين غادي يجيو يخويو وما كانوش غيعرفوا اش واقع. هذا بين اش واقع. يعني كاين الكماين اللي رجعوا عامرين يخووا في بلاصه اخرى، كاين الناس اللي عرفت بان كاين تما واحد شويه ديال الناس اللي جات تما ودارت مشاكل، ولا اللي جا كيرجع، ولقاو عاوتاني الناس اللي ما محتاجينش، يعني عندهم واحد الاكتظاظيه في المواد الغذائيه بلا ما يخولهم. يعني هذه حاجه مهمه، الانترنت راه سرعات الامور. هذا ما يقلعش انهم خاصهم يكونوا غير كان شي شويه ديال قله النظام. كان ممكن يكونوا مثلا هذوك الناس تجمعوا منهم شي 20 واحد وداروا النظام وعرفوا شنو غيدوا وشنو ما غيدوا، وتنظمت الامور وتحطت عاوتاني شكر خاص القوات المساعده والارمي طبعا القوات المسلحه الملكيه، شكر خاص جدا لانهم قاموا بواحد العمل سريع وبواحد العمل جيد، وحنا شفناهم بحالاش تقاوموا مع ديك الفتره. كاينه موارد في المغرب وكاينه ما يتقال في المغرب وكاين نظام في المغرب، ولكن بعض الناس كاين الناس اللي جات تما بمكياجها ولا دوك بلا ما نذكروا عفوني انا من ديك دوك كيوت، دوك صحابات كيوت ويتك هذوك كيوت ويتك هذوك حنا لا ينتمون ما كيمثلوش بعدا الفئه اللي حنا منها. صحاب ويتك والكيوت ما كيمثلوناش. بوس هاد الدري وهذا باش اش غتصور، واش غتبان، واش الزنزال راه كاينين اطفال يتامى تشردوا، راه كاين البنت اللي بقات وحدانيه، وكاين الاب اللي بقى بلا زوجه، وكاين الاطفال اللي بقاو بلا اخوانهم، وكاين التشرد حقيقي وقع في هذا الزنزال. راه كاينه كارثه انسانيه بكل المقاييس. احنا ما جايينش نضحك. انا لو كانت صحتي تساعدني، راه كاين الناس اللي غير يموتوا، غير يموتوا. راه كاين الناس اللي جات تما بمكياجها ولا دوك كيوت ويتك هذوك حنا لا ينتمون ما يمثلوش بعدا الفئه اللي حنا منها. صحاب ويتك والكيوت ما كيمثلوش بعدا
يعني كنت ممكن نكون من الأوائل اللي يمكن لهم على الأقل يحضنوا هذوك الأطفال ويشوف الحالة اللي هما وصلوا ليها. أطفال راه بريئين، راه ما عارفينش اش واقع، راه تلقاه بقى غير هو وحده واقف وما عارفش أصلا اش واقع. راه كاين الأطفال، الطفل في البادية راه كيعرف غير العصا من عند الفقيه ديال الجامع، لقراءة القرآن، كتابة اللوح. وهذه راه حاجة مزيانة بأن الدري من صغرو كيقرا القرآن، يعني كيستافد. ما كيمشيوش للمدرسة بزاف البنات، هما البنت عندهم الأكثرية كيزوجوها قاصر. ولكن كنتمنى ان هذه الاوضاعيه تولي ما بقاتش كاينه عندهم، لانني انا شفتهم في الحقيقه بنات ما كيخلوهمش يقراو، كيخلوا الذكور يمشيو والبنات لا، كيقول لك لا البنت غتبقى غير بنت، خصها تبقى غير تعجن ودير. ولكن اللهم لك الحمد. هاد الشيء اللي وقع بين التضامن، بين شحال المغرب ايد واحده، شحال المغرب متحدين، شحال ايدهم في ايد بعض. يعني كاينه قوه داخليه في الانسان المغربي لعون اخيه. وكذلك ما نساوش الكارثه ديال ليبيا، لا حول ولا قوه الا بالله. والله يرحم موتانا وموتى المسلمين جميعا. وانا كمشيت، كنت هذا الاسبوع في الشيخ زايد. انا راني في الشيخ زايد كنتعالج، عندي شي حاجه في الدماغ، ولكن اللهم لك الحمد حتى انني ما يمكنليش ناخذ التليفون. ولكن كنتمنى انني غير ديما كنبعد التليفون، ما كناخذوش تقريبا يوميا لان ممنوع منعا كليا الهاتف. ولكن هذا ما كيقلاش اننا نعبروا على الراي ديالنا فيما يحدث في هذه الفتره هذه. وكنتمنى على ان دوك الناس اللي مشاو متعذبين ومنفوخين رجليهم وتساعدوا بعضياتهم ووصلوا، كنتمنى على انهم يعرفوا بانهم داروا واحد الخير كبير، وبان هذه الرساله ديالهم راه وصلت لهذوك الناس. واللي ما وصلت له شي حاجه غادي توصل له، لان كما كنقولوا راه باقي كاين. ولكن للاسف ما باقيش تجيبوا شي حاجه سميتها المواد الغذائيه بصفه نهائيه. ما كاينش المواد الغذائيه، لان الناس تما ماشي هي اللي محتاجين المواد الغذائيه، ما محتاجينش ليها الناس تما. الناس محتاجين للسكن، وراه ماشي غير تما اللي كاين. شتي هذه القضيه دابا اللي سبحان الله بينها الزنزان. سبحان الله، هذا التضامن اللي كون كان هذا الشيء كيدار شهريا، الجميع البلايص اللي خاصهم معونات، والنساء اللي خاصهم معونات، والمعاقين اللي خاصهم معونات، راه المغرب بخير، راه بلاد الخير. ولكن هذا الشيء كيبان غير ولكن كون كان هذا الشيء كيديروه الناس فترات وما يحطوش في ايد غير امينه، حيت ما ان شاء الله هذوك الشلاهبيه شحال كيكثروا في هذه الازمات، الشفاره والشلاهبيه والقطاطعيه والمساخط الوالي، شحال كيكثروا في الازمات. الراجل يضربوا علو دراه في الحسن الثاني فقاعدين عندنا محطوط. اش البنات تخلعوا. في الحقيقه قضيه البنات في الحقيقه لو كان شي واحد يصاوبوا هما داكشي تما ويقلبوا على الموارد تما ويحطوا داكشي ويعطوا الدراري الدين. حنا بالنسبه لنا حنا كاع ما شاء الله ما يهنتت علينا، لاننا حنا جانو يعني عندنا مرا واحده 100 راجل. يا غير كنقولوا غير على البنات الخوافات اللي كتبقى انا خايفه أنا ما توصليش للاماكن اللي انت عارفه راسك ما غاديش تزطي راسك فيها. يعني خاصكم البنات تكونوا جمعتوا دوك الموارد وبقيتوا عطيتوا للدراري داكشي، لان انت قلبك رهيف غادي توصلي لتما غتخلعي، الا تخلعي في النهار ولا تخلعي في الليل، وما عرفناش داكشي كيفاش ترونات عندهم الوقت. ولكن للاسف ما وقع قد وقع، واللهم لك الحمد ولك الشكر. اللي جات من عند الله مرحبا بها، والحمد لله احنا خرجنا دعاء في الدار لجميع موتى الزلزال وجميع موتى ليبيا والمسلمين في كل مكان. رفعنا واحد دعاء، واللهم لك الحمد ولك الشكر. والله يرحم موتانا وموتى المسلمين، والله يشافي كل مريض، والله يزيد هذا البلد خير في خير حتى يرضى الله الأرض ومن عليها. وكنتمناو أن يكون واحد الدعم خاص للأطفال، لهذوك الأطفال اللي فقدوا الوالدين، يكون عندهم واحد نشوفوا حتى المدرسه خصها تخموا في المدرسه، تخموا في تجيبوا لهم ولادها، تخموا انهم يكونوا. انا ما فهمتش واش حيت كما كنقول لك الانسان بنو بيئته، لان كاينه واحد المراه مسنه قالت لك الدار طايحه وهي كتصبن في الحوايج وما بغاش تخرج لهم من تما، يعني قالت لهم خاصها تبقى في الدار. يعني كان ممكن يكون واحد يعني بحال تقول تهزوها بالزز،
لان الدار غطيح فوق منها، يعني تكون بعدا واحد السلطه اللي جمعات هذوك الناس كاملين في بلاصه وحده حتى يشوفوا هاد الشيء. علاش؟ لان غير البارح اكادير عاوتاني تحرك ومارينا وكل شيء. يعني كما قال هذاك العالم فلكي غادي يكون واحد من 27 في شهر 30 غتكون باقي هذيك الهزات يعني واحد الهزات خفيفه، ولكن هذا ما كيمنعش الانسان خاصو يدير الاحتياط ديالو، وخاص الناس ترد البال، لان هذا الشيء ديال الله تبارك وتعالى، ولله ما اعطى ولله ما اخذ، والله لك الحمد ولك الشكر. وكنتمنوا ان شاء الله الخير للقدام، وكنتمنوا هاد الناس توصلهم مساعدات قبل ما يجي هذا البرد، يكونوا عندهم على الاقل خيام ولا هذا. وكنتمنوا هذا يكون تجربه لهذوك الاغلاط اللي وقعوا مره اخرى. ملي تكون شي تضامن خاصو يكون مدروس ويدخلوا فيه الناس، ويكون واحد. اما اللي كيتسنى لي كات كات وكيتسنى الطوموبيلات رباعيه الدفع داكشي غيبقى تم. انا كنعرف واحد الانسان اللي هو غادي يمشي بوحدو، ما غنتسناش انا الكات كاطات يجيو. انا باغي نمشي نعري على كتافي ندير الساكادون نمشي غير داير غير طوستوب، غير بحال هكا ندوز نمشي نقطع نمشي. ما غنتسناش انا الكات كاطات يجيو، ولا اللي عنده الصحه وعنده باش يكون مع راسو تما غير ينوض يمشي يعاون. راه هذاك اجر كبير، راه عاونتي خوتك المسلمين وعاونتي خوتك المغاربه. يعني الا بقيتي غادي تسنى الكات كاطات راه غتبقى تم. راه ما كاينش اللي غادي يعطيك شي حاجه هذا الزمن، راه ما يحك لك غير دراعك وكتفك، ما كاينش غيعطيك. اللي غادي يدير شي حاجه غادي يديرها لله في سبيل الله، ماشي غادي يديرها باش يدير الظهور ولا يدير اللبان ولا لا. داكشي كيدار لله. هذه كارثه انسانيه، وكارثه وقعت في المغرب، وكانت منذ عشرات السنين ما عمرها وقعت من الستينات. اذا تعاونت عليها المغاربه كاملين. شكرا للشباب، وشكرا للشباب الناس ديال كازا، ديال اسلا، ديال مراكش، ديال الحسيمه خصوصا، والناظر وجده، وديال جميع والجنوب طبعا، وداك الشيء جميع هاد الشباب اللي ناض بواحد ايد واحده. شكرا لكم والسلام عليكم. وكنتمنوا اننا ان شاء الله نحققوا بزاف ديال الحاجات اللي حنا كنتمناوهم، وانا لدي لقاء معكم ان شاء الله عما قريب، والسلام عليكم.